رز بالزعفران مع صينية شيش طاووق مع دبس الرمان ومكعبات البطاطا، ما في أطيب منها. للوصفة عندي صدور الدجاج مقطعتها مكعبات صغيرة، نقعتها بملعقة طعام من دبس الفليفلة، ملعقة طعام من مربى البندورة، عندي علبة زبادي، البهارات رح اكتبها بصندوق الوصف حطيتهم، عندي عصير نصف ليمونة، ربع كوب من الخل، 4 أسنان توم مهروسين، تبلتن كتير منيح مع ربع كوب من زيت الزيتون. هيك تركتن نصف ساعة منقوعين. بغطيهم بالبراد. عندي هلا ملعقتين طعام من السمنة أو الزيت النباتي. رح شمع الدجاج تشميع، بس يتغير لون الدجاج. عندي بكون محضرة الشرائح من البصل، بضيفها. بعد ما ضفت شرائح البصل كمان عندي فلفل الألوان بكون مقطعتها مكعبات صغيرة بضيفهم. عندي كمان رح ضيف ملعقة طعام من دبس الرمان، وملعقة طعام من معجون الطماطم. رح ضيف كمان مكعبات من البطاطا مقطعتها مكعبات صغيرة قاليتها، ممكن تقلوها قلي أو ممكن تشووها. بتضيفوها هيك فوق الدجاج والخضار، بتتبلون كتير منيح، بتعدلوا الملح.